الاهلي وفيتا كلوب. قبل ما نبدا الحلقه كلنا نصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. الاهلي حقق انتصار كبير خارج ملعبه بثلاث اهداف مقابل لا شيء، والانتصار دوت الاول لنادي الاهلي والانديه المصريه بشكل عام في الكونغو. الانديه المصريه لعبوا 22 مباراه مع الانديه الكونغوليه في الكونغو، ما حققوش ولا انتصار، وده الانتصار الاول لنادي مصري في الكونغو. بشكل عام الاهلي عمل مباراه جيده جدا، وموسيماني ادار المباراه بذكاء شديد جدا، وكمان تشكيله المباراه كانت مثاليه. قبل ما اخش على الايجابيات، طبعا النادي الاهلي عمل مباراه كبيره وموسيماني ادار المباراه بامتياز، لكن في نقطه سلبيه بتتكرر في كل مباراه، والنقطه السلبيه دي طبعا هي اضاعه الفرص السهله. الاهلي ضيع فرص كتير وكلها كانت فرص سهله، وفي مباريات ممكن ما يتاحش ليك الا فرصه او اتنين ولازم تستغلهم. الاهلي عنده مشكله دايما في اللمسه الاخيره، ولازم موسيماني يحاول يعالج النقطه دي الفتره اللي جايه، ولازم اللاعبين نفسهم يشتغلوا على نفسهم في انهاء الفرص. نخش بقى على المباراة. رجل المباراة بدون أي شك هو ياسر إبراهيم. في المباريات الصعبة والمهمة دايما بيكون في جندي مجهول وغالبا بيتنسي، بس ياسر إبراهيم بعد أدائه الرجولي في المباراة ما ينفعش يتنسي. ياسر إبراهيم أكتر لاعب استخلاصا للكرة في المباراة، وفاز بكل الالتحامات الثنائية وما تمش مراوغته ولا مرة. ياسر قدم 90 دقيقة قوية جدا، وكان حاجز منيع، وعمل واحدة من أفضل مبارياته هذا الموسم، وكان لازم ياخد حقه. محمد مجدي قفشه سجل هدف جميل جدا، لكني بعيب عليه انه الفتره الاخيره دايما بيحاول ياخد القرار الصعب. لازم يا قفشه تلعب السهل وما تصعبهاش على نفسك، زائد انك لازم تشتغل على نفسك كتير في الفينش او اللمسه الاخيره، لانك بتضيع فرص سهله كتير الفتره الاخيره. لكن ده ما يمنعش ابدا انك قدمت مباراه جيده بشكل عام. في حاجه كمان انا عاوز اقولها، فكره حصر محمد شريف وولتر بواليا وصلاح محسن ومروان محسن ان لازم حد فيهم يلعب والتاني لا، دي فكره عقيمه فنيا. محمد شريف وبواليا مثلا بروفايلين مختلفين تماما عن بعض. محمد شريف بيتميز بالسرعه والمهاره وتحركاته الجيده بدون كوره، وخطورته كلها بتكمن في قدومه من الخلف، وبيقدر يلعب كجناح او كمهاجم تاني، ده غير انه بيقدر يلعب كمهاجم صريح لكن مش بنفس الكفاءه. اما وولتر بواليا بقى فده اللاعب التارجت اللي خطورته بتبقى في الصندوق وبتقل كتير لما بيخرج بره ال 18، وبيجيد التعامل جدا مع الكرات الهوائيه عكس محمد شريف اللي ضعيف فيها. فما فيش مشكله مثلا انك تبدا بوولتر بواليا او مروان محسن جنب محمد شريف او صلاح محسن، لان اي ثنائي فيهم مش متشابه. على العكس مثلا وولتر بواليا ومروان محسن الاثنين نفس البروفايل مع اختلاف القدرات الفنيه داخل الملعب، والاثنين دول هتحتاجهم لما تكون بتلعب ماتش معقد ومتشعلق وفيه كرات عاليه كتير، او لما تكون متاخر وبتلعب كتير على الاطراف. وكلنا شفنا مثلا لما موسيماني لعب بمروان محسن ومحمد شريف واجاييه الفاعليه الهجوميه كانت عامله ازاي، وشفنا ازاي محمد شريف تالق واحرز الهدف الاول اللي فتح المباراه تماما. وعلى فكره مروان محسن قدم مباراه جيده، لكن لو كان قدر يترجم الفرصه اللي جات له من انفراد لهدف كان هيبقى من نجوم المباراه، لكن للاسف مروان ضيعها. وفي النهايه طبعا الف مبروك للنادي الاهلي، الامور اصبحت اسهل تماما، وان شاء الله النادي الاهلي يقدر يعمل نتيجه ايجابيه قدام المريخ السوداني، وان شاء الله باذن الله يحقق الانتصار على سيمبا التنزاني في مصر ويصعد كمتصدر لمجموعته. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم، لو الحلقه عجبتك اتمنى تعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.